السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غنجد معكم les pâtes بالصلصه الورديه، كتجي لذيذة بزاف. الى عجبكم الفيديو ديروا like و partage باش تعم الفائدة، والتعاليق ديالكم زوينة، واللي ما مشتركش اشترك في القناة، فعلوا الجرس باش يوصل لكم كل جديد. دابا ان شاء الله غادي نبداو بالمقادير وطريقه التحضير. غناخذ واحد المقيله غنشعلو عليها، غنديرو فيها شوية ديال الزيت ومعلقة كبيرة ديال الزبدة، تخليوها تذوب. نزيدو عليها واحد 250 غرام صدر ديال الدجاج. نديرو شوية ديال الملح وشوية ديال الابزار، صافي نخليوها حتى تتحمر. الدجاج ديالنا هو تحمر، خدا هاد اللوين زوين. غادي نحيدوه ونديرو في هاد التبصيل. غادي نزيدو واحد البصيله تكون مشلضه قطعه رقيقه، غنغطيو عليها باش طيح. واحد الكاسرونه غادي نديرو الماء، ومنين يغلى غنزيدو عليه تقريبا 300 غرام ديال les pâtes النوعية اللي بغيتو، شوية ديال الزيت ونزيدو شوية ديال الملح، صافي نخليوها طيب. البصيله ديالتنا ها هي تشحرات. غنزيدو عليها واحد العلبة ديال الفطر، علبة صغيرة، صافي نخلطو داكشي مزيان. واحد فص ديال الثوم، معلقه صغيرة ديال الابزار مع عمراش، معلقه صغيرة عامرة ديال التحميره، شوية ديال الملح على حسب الذوق. معلقه كبيرة ديال ال tomate concentrée تكون عامرة، كاس ديال الماء غليان اللي غلينا فيه les pâtes، تقدروا ديروا حتى كاس ونص. صافي نغطيو عليها واحد شوية. غادي نزيدو ضامه ديال البنه، هذه اختيارية، الا ما بغيتوش ديروها ما ديروهاش، هي كتعطي كتزيد واحد المذاق زوين. عندي هنا كريمة ديال الطبخ واحد 200 غرام، صافي نخلطو داكشي مزيان. هاد الصلصه كتجي زوينة بزاف. غنزيدو على شوية ديال المعدنوس، وفرماج مربع، كثروا ليا من الفرماج الا عندكم. غنزيدو les pâtes اللي سلقنا، صافي ونخلطو داكشي مزيان. والدجاج اللي حمرنا في الاول، صافي ونخلطو العناصر ديالنا. les pâtes ديالنا هما وجدوا، كيجيو لذاذ. بالصحة والراحة.